السلام عليكم، ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وكاملين في صحة جيدة ان شاء الله باذن الله. فيديو جديدة كما وعدتكم، ما غاديش نغبر عليكم بزاف. اليوم الجمعه، فقت الصباح قلت غادي نصاوب كسكسو، تشهيتو. c'était pas programmé صراحه، داكشي اللي عندي في الثلاجة غادي نديرو. وهانتوما معايا داخلين معايا الكوزينه. ملي تشوفوني دايرة هاد الشدة بحال هكا زيف حياتي العكسه كيقولوا ليها، ملي تشوفوني دايرة هاد العكسه هادي عرفوني داخله الكوزينه. donc يلا دخلوا معايا. زيزو صافي ماما، صافي صافي ماما ماما. الكاميرا الثانية. مالك؟ ايوا يا خوتي، اش غنقول لكم؟ يلا جلست، قلت غادي نرتاح مع راساتي، نتصنت لعظامي، شاده التليفون، قلت غنتكونيكتا واحد شوية نشوف شنو واقع في الدنيا. كتوصلني notification من Airbnb. صافي دخلت كنشوف، كنلقى réservation داخلاني، واحد السيدة باغا تدخل اليوم l'appartement وخصها، وانا ما مخليه حتى شي واحد الساروت. Du coup كيخصني نمشي ندي ليها الساروت وعاد نرجع للدار. ايوا صافي، خليت les enfants مع le papa. ايوا واش غادي ندير؟ J'ai accepté la réservation. صافي هبطت انا دابا، je suis en route، انا دابا في l'autoroute، انا غادا ندير ليها الساروت. وشحال دابا في الساعه؟ دابا 6:45. خاصني نرجع للدار مع 7:30 le maximum نكون في الدار، حيت راجلي عنده واحد l'empêchement، خاصو يخرج من الدار مع 7:30. هادشي اللي كاين. ايوا نتمناو خير. وال support ديال التليفون نسيتو، راني صايقه بيد وكنهضر معكم بيد. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا نتمناو نمشيو ونجيو على خير وبخير. ايوا حنتوما معايا، يلا à tout à l'heure. انا وصلت، عرفتي وصلت في الوقت الحمد لله. انا جاية غير بالعبايه. نطلع دابا. نشوف الدار واش خاصها نسيتو. نطلع نشوف الدار واش خاصها شي حاجه، واش البالكون واش مغبر ولا ما مغبرش، قادو. ايوا ولا كان شي حاجة خاصها تقاد نقادوها بين ما جاو الناس ان شاء الله. لا لا، بسم الله، السلام عليكم. الله، donc نهويو الدار شويه، نحلو الشريجمات باش يدخل شي شوية ديال البرد. الله، voilà، نحلو الشراجم باش تهوى الدار شويه. Alors عندي 30 minutes، عندي 30 minutes باش نقاد الدار ونشوف واش خاصها شي حاجه. ال balcon je pense غادي نضرب ليه واحد الجفيفه دغيا دغيا. Voilà، بان ليا شي شوية مغيبر. Et bon صافي، هادشي اللي كاين. الدار راها مجموعة الحمد لله، ما فيها حتى شي حاجة اللي خصها تقاد. نطلع هذا ديال بيت النعاس. Et voilà. ايوا صافي، انا خرجت خفان زربن. لقيت البالكون شي شوية مغبر. ضربت الجفيفه، الصراحة دوزت الجفيفه على الدار كاملة ب Sanicroix باش تبقى الريحة زوينة. صافي، والبالكون حتى هو درت sachet ديال la poubelle حاشاكم. صافي هادشي اللي كاين. اما الدار كانت déjà مجموعه، déjà مقاده، كلشي مزيان هو هذاك. ايوا حنايا دابا يا دخلنا l'autoroute، غنمشي للدار ان شاء الله. عرفتي راسي ضرني والله العظيم، مع كنت باغا نرتاح وما ارتاحيتش. ايوا صافي هادشي اللي كاين الزيونات. Donc انا دابا غادي ندخل l'autoroute وغنمشي في حالاتي نرتاح مع راساتي، ما ديوش على هادشي اللي هنايا. ايوا هادشي اللي كاين. يلا تهلاو ليا في راسكم، à la prochaine ان شاء الله، bye bye.